Alors عسلامتكم مرة أخرى. عاد نحكيو على جو العراس وعلى الصيافي في تونس. عاد توا نحب نقارن بين الأعراس. أنا حضرت بصراحة الأعراس المغاربية الكل، حضرت العرس المغربي، العرس الجزائري، العرس التونسي، العرس ال mixte جزائري تونسي ولا تونسي مغربي ولا فرنساوي تونسي. أما بصراحة من كل الأعراس يعجبني العرس المغربي. ما شاء الله عليهم، عندهم النظام وعندهم des rituels وعندهم esprit ما نلقاش عند الجزائر وعند تونس. عندهم esprit royal والماكله نتاعهم تعشق ماكلتهم trop trop bonne, elle est plus variée. معناها تدخل العرس المغربي تخرج معناها بالتخمه، تخمة الماكله. وعندهم beaucoup de générosité، عراس معناها كريمة جدا. العرس الجزائري أنا بصراحة je m'excuse auprès de mes frères algériens et mes sœurs algériennes، حسب تجربتي عمري ما حضرت عرس جزائري وما كملش بعركة. En fait في الجزائريين ما بيناتهم ما فماش محبة برشا، ما فماش des relations affectueuses. معناها ils sont quand même impulsifs، معناها على حكاية فارغة تتخلق عركة بين النساء وحتى الرجال. Donc حتى عركة بين الرجال والرجال وبين رجال ونساء. Donc العرس الجزائري très très fragile، ديما يوفى معناه بالمشاكل. العرس التونسي أم شو نقول لك، entre les deux. معناه هي العرس التونسي مش منظم بصراحة، ناقصين النظام وما فيماش des rituels. Les rituels par exemple في المغرب فما العمارية، فما le moment، فما الحنة والبنات تحني، معناها في السهرية متاع العرس فما vraiment des moments qui ponctuent معناها هي السهرية. وفي تونس بصراحة ساعات الاستدعاءات يعملوا العار، يقول لك استدعاء الساعة 7 العشاء والساعة والحفلة تبدأ الساعة 9. معناها تحبوا الناس يجيوكم في الساعة 7 باش يتعشوا؟ يا اخي الناس ناقصين عشاوات، هما الناس ناقصين، معناها حشمة حشمة pour les invités. Donc الناس ما تجيكمش 7، تجيكم 9، خاطر يحشموا باش يتعشاو هكاك. Donc en fait ناقصين بصراحة. أنا نخرج من العرس التونسي نخرج ديما جيعانة، ما فماش ماكلة، ما فماش حاجة.